السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة نعيمة. وصفة اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم بطبوط اللي ما كينجحش ليها البطبوط او ما كيتنفقش ليها البطبوط. اليوم ان شاء الله غنعطيكم من كاع الاسرار باش غينجح لكم. وراه بزاف الاخوات عملتو معاهم مباشرة، حيت هذا الفيديو كنت مسجلاه شحال هادي. ويلا دابا يمكن البارح درت معاهم مباشر في الجروب فيسبوك ديال وصفات نعيمة، درتو مباشرة وبزاف الاخوات داروه معايا وراه نجح ليهم وفرحانين به بزاف. ونتمنى نتوما ان شاء الله تجربوه وتفرحوا به. غادي نعطيكم ان شاء الله الاسرار كاملين كيفاش غيجيكم منفوخ وطريقه الطياب وكل شيء ان شاء الله باش يجيكم منفوخ. وغادي نعطيكم حتى الطريقه ديال الدجاج باش غادي نعمرو. يعني غادي نعطيكم حتى فكره، يعني غندير بطيبطات ماشي كبار بزاف، متوسطين يعني صغار، كل واحد ياخذ وحده كتجي مشبعه وزوينه. وغادي نعطيكم ان شاء الله حتى الطريقه ديال الدجاج، الحشوه اللي غنعملوا ليه كتكون واحد الحشوه رائعه. الا بغيتوا تعرفوا الطريقه والمقادير ديال البطبوط وديال الحشوه ان شاء الله، ما عليكم الا تتبعوا الفيديو من اوله لاخره. على بركه الله نبداو ان شاء الله. على بركه الله. بالنسبه للمقادير، اهم حاجه باش البطبوط غيجيكم مزيان، غادي ديروا الطحين الابيض غيكون اكثر، الفينو ديروا غير شويه. نديروا معلقه كبيره السكر، معلقه ديال الخميره والملح حسب الذوق. الفينو ما تكتروش، او الطحين القمح الصلب او السميد القمح الصلب فما تكتروش. وغادي نعجنوها بالماء دافئ، غادي تعجن عجينه عاديه كما كنعجنوا البطبوط، غتدلك مزيان. وغادي نخلوها تخمر المره الاولى. غادي ان شاء الله الا جربتو، غادي الا تبعتو النصائح ان شاء الله البطبوط غادي ينجح معاكم ان شاء الله وغيجيكم منفوخ. بغيتو ديروه صغير كبير اللي بغيتو فان شاء الله غادي يجيكم مزيان. وغادي نعطيكم النصائح حتى ديال الطياب. البطبوط راه ما تيبغيش المقله الثقيله، كيبغي مقله خفيفه. الا بغيتي تنفخ لك المقله تكون خفيفه، حيت بزاف حنا فينا كيخدموا بديك المقله الوجديه. يعني كيقولوا المقله الثقيله هي اللي كتصايب كلشي، ولكن الا بغيتي البطبوط ديالك يتنفخ ديري مقله خفيفه. هذه تاني حاجه. صافي دابا غنخليها تعجن تدلك مزيان ونرجع معكم باش نخلوها ان شاء الله تخمر. كما كتشوفوا هذا هو القوام ديال العجين. غادي نخليها ان شاء الله تخمر، غادي نغطيها بلاستيك الغذائي ونخليها تخمر. ملي تخمر نرجع معكم ان شاء الله. شفتوا من بعد ما تخمرات العجينه راه كتكون عاديه، ملي كتخمر راه كتزيد مزال. وثالث حاجه مهم، نورمال هذه هي ثاني حاجه، ولكن انا قلت لكم على المقله. فما ت... ما تقرصوش بالطحين الفينو، قرصوا غير الطحين الابيض، لان داك الفينو حتى انا كنقرص به. شحال مره درت معكم بطبوط كندير به هو، ولكن من الاحسن ديروا الطحين الابيض. هذاك الفينو كيبقى يتحرك هكذاك في المقله، وهذا كيبرزط وكيزيد مازال ينشف لك العجين ديالك. فنديرو غير الطحين الابيض فقط، ما كنحتاجوش بزاف غير باش نجمعو. كما شفتوا العجينه كتلصق في اليدين، خصوصا ملي خمرات زادت رطابت شويه. وانا ما بغيتش بطبوط كبير، ما بغيتوش صغير بزاف. اللي بغاه صغير بزاف بحال داك الصغير اللي فايته درت معكم، يلا حطيته دابا شي اسبوع على اسبوعين باش حطيته. كنظن حطيته يمكن قبل رمضان، كنظن ولا في البدايه ديال رمضان، ما عقلتش. المهم كنظن قبل رمضان. فممكن نديرو داك البطبوط صغير اللي تقطعوه هكذاك هذا غنديرو شويه. يعني شويه، ما كبيرش بزاف، ما كبيرش ما صغيرش. يعني اللي خدا ساندويش منه صافي واحد كافي. وثالث حاجه هي ملي غتقرصوا ما تخلوش العجينه غليظه. انا غادي نوريكم القوام ديالها قداش. كنحاولوا نرقوها ما نغلظوهاش. هانتوما شفتوا كما كتشوفوا، شفتوها ما كنخليوش البطبوطه غليظه. هذه راه هي من اهم الحوايج باش يصدق لك البطبوط. وانا راه في الطبله اللي حدايا راني مدايره يعني داك المنديل ديال الخبز ورشيت عليه شويه ديال الطحين الابيض، وهكذا كنبقى كل مره نرش. الا ما كنتيش محتاجه الطحين ما تكتريش بزاف. ملي تبان لك هكذاك العجينه كتلصق في يدك مره مره رشي. صافي غادي نقرصهم ان شاء الله كاملين ونديرهم يخمروا، ضروري يتخمروا المره الثانيه، وعاد ندوزو نطيبوهم ان شاء الله.
المهم النصيحة الاولى هي غادي الفينو ما يكونش كتير، غير شويه. آه، النصيحة صافي انا غادي ندوز نطيبهم ان شاء الله. انا غنقول لكم النصائح وانا كنطيب، راه كيجي رائع رائع. راه ما كتلحقي ليه لا بمعلقه، ولا كتبقاي تضغطي على الجوانب ولا حتى شي حاجه وراه تنفخ بوحدو. راه غير كديريها كتبغي تبدا تنفخ. نديروها شويه، غير دير شويه نقلبوها. اهم حاجه المقله تكون خفيفه، ما تكونش ثقيله. راه المقله الثقيله راه ما تتساعدش باش البطبوط ديالك انا شوفوا هي قلبتها كتبدا تنفخ بوحدها. ما غادي راه واخا ما تلحقيش ليها راه ما غتنفخ بوحدها. تبقى غاده وكتنفخ كما كتشوفوا. يعني ما تحتاجي لا تبقاي تلحقي لا والو، صافي. يعني الا درتي بجميع النصائح انتما كتشوفوا. ولا ما كانش عندك العجينه متقوبه، حيت لا تقبت لك العجينه من شي بلاصه وخرج النفس، فراه تقدر ما تنفخش لك. تقدر تكون عندك العجينه ناجحه، ولكن حيت تقبات من شي جهه فما طلعاتش. كما كتشوفوا كتنفخ بوحدها. هذه راه مازال كانت عندي متقوبه من واحد الجهه، ورغم ذلك راه درتو مع الاخوات في الجروب فيسبوك، حيت هذا الفيديو راني مسجله دابا شي اسبوع في البدايه ديال رمضان. فراه درتو معاهم. يعني الاولى كانت فيها واحد التقبه، ورغم ذلك تنفخ. وشحال من اخت انا كنعجن فيه وهي دارتو معايا، فجا زوين فرحوا بيه بزاف. المهم دابا غندوزو للحشوه ان شاء الله. الحشوه غندير فيها الدجاج. المهم الدجاج الكميه اللي تكون عندك، اللي عندك على حسب القياس ديالك، قطعته طريفات. واحد البصله ولا انا درت 2 بصلات صغار، ما عنديش الا كانت عندك بصله كبيره غير وحده. قزبر، معدنوس، فلفل اسود او الابزار، ثوم بودره، كمون، كركم او الخرقوم بلدي، زنجبيل او سكنجبير، فلفل احمر بودره، والزيت بطبيعه الحال. انا عندي مقلاة غادي ندير فيها الزيت، راني شاعله عليها النار كنظن. كنت شاعله عليها النار. غادي ندير الزيت وغادي ندوز ان شاء الله نضيف الدجاج ديالي، ونزيد عليه البصله، ونعمل معاهم واحد رشه، كندير معاهم واحد رشه ملح، وكنخليهم يتقلاو شويه. نزيد عليها البصل. كتجي رائعه هاد الحشوه. انا غنوريكم باش غادي نعمر. فكتجي ديك الحشوه كنزيد عليها واحد الفرomاج وسط داك البطبوط، كيجي رائع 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 بزاف. كما قلت لكم البطبوط غنعاود نصائح. الطحين الفينو يكون كتير، عفوا الطحين الابيض يكون كتير، الفينو يكون غير شويه. ثاني كنخليوه يتخمر مزيان، وكان المره الاولى وعاد كنبداو نشكلوه. منين نبداو نقرصوه ما تكونش غليظه، يعني العجينه نرقوها. ثالث حاجه واهم حاجه هي المقلاة ما تكونش غليظه، عفوا ما تكونش ثقيله. بحال مثلا هذيك ديال هذيك المقله الوجديه او الفوند اللي بزاف المغربيات كيخدموا بها، ما تكونش ثقيله. ديري اخف مقله عندك وتكون العافيه شويه عاليه. الا كانت عندك ديك العافيه حاره بزاف ما تخليهاش مجهده بزاف، حيت انا ما عنديش ديك العافيه اللي حاره بزاف. صافي وكتخلي هذاك البطبوط ديالك كيطيب، وراه كيتنفخ غير راسو. الا نجحت معاك العمليه راه كيتنفخ راسو. ان شاء الله نتمنى تجربوا ويجيكم كاع احسن من اللي كندير انا. كما كتشوفوا هنايا راه درت القزبر معدنوس، درت خرقوم بندي. دابا كندير التوابل صافي على حساب القياس اللي عندي، وانتم ديروا على حساب القياس اللي انا بغيت نشارك معكم الدجاج اللي درت. باش درت شويه الكمون، غندير شويه ثوم بودره. راه هاد الدجاج ملي كيبدا يطيب مع البصله كيطلق الماء، كنخليه يتقلى يتقلى يتقلى، كيطلق الماء. البزار غادي ندير فلفل اسود، غادي نخليه يتقلى يتقلى يتقلى، هو غيطلق الماء، وغنخليه حتى يتشرب هذاك الماء ما يبقاش يبان. وغنخليه يتقلى في ديك الزويته اللي درت في الاول، يبقى يتقلى يتقلى يتقلى، كيجي بحال شكل الشاورما، وكيجي لذيذ بزاف بزاف. وليداتي كيحماقوا عليه بهاد الطريقه.
فراه هو هاد الطريقه اللي كندير لهم في خبز الشاورما كنديرو في البطبوط، كنديرو هانتوما شفتوا، كنبقاو نقلبو نقلبو حتى يوقف في الزويته ديالو، ونبقاو غير نقليوه. شتو راه تما باقي كيبان شويه الماء اللي طلق، نخليه يتقلى مزيان مزيان. هانتوما شفتوا حتى كيوقف في الزويته ديالو كيتحمر مزيان. شفتوا الدجاج كي جا، راه كيجي رائع ولذيذ بزاف. دابا غادي ندوزو بالحشوه. ها هو الدجاج ديالي شفتوا شهي كيجي لذيذ بزاف بزاف. هنا بالنسبه للطماطم والخيار وهذه والسلطه، فانا مره فاش درتو في اللايف مع الاخوات قطعت كلشي رقيق. مره كنقطع كلشي رقيق، البصله وكلشي رقيق، مره كنعملهم هكذا. المهم نتوما ديروا اللي كتبغيو. انا غنحل وغتشوفوا البطبوط ديالنا، غير ما ورقتش عليه باش تشوفوا كيفاش ترطب. راه الا جمعت هذيك البطبوطه راه بحال البونجه، وشوفوا من الداخل راه خاوي. انا كنحاول نحلها لكم، يعني راه حتى كتوصلي حتى الاخر الحد ديال البطبوطات. غادي ندير اول حاجه الدجاج. غنوريكم الطريقه ديالي انا اللي كندير، ولكن غندير معكم وحده نوريكم ملي غنكملها مثلا، حيت انا كندير واحد الطريقه كنعمر بالدجاج. وعندي داك الفروماج راه هو اللي شفتو تشيدر، كيجي هذاك الاورانج كيجي لذيذ لذيذ بزاف مع هكذا مع. غادي ندير الفروماج كلهم غنعمرهم بالدجاج والفروماج، لان كان باقي وقت المغرب وانا عندي آلة البانيني. فكتعرفوا ملي كيوصل وقت المغرب كتكون خصك تحطي هذه وهذه، فعوض نبقى كل وحده نديرها في آلة البانيني بالسخن. اشنو غادي ندير؟ غنديرهم كلهم في الطاوه الصينيه ديال الفران. وانا كنت شاعله الفران، يعني كنت غنكون شاعله الفران قبل المغرب، يعني الفران سخون سخون. فلهذا غادي ندخل هذيك الطاوه بالطيبطات ديالي كاملين، واخا تجيني وحده فوق وحده ولا شي حاجه، واخا يعمروا الطاوه وندير وحده فوق وحده ماشي مشكل. انا الاهم عندي هما يسخنوا وداك الفرomاج يذوب، ويسخن ليا الدجاج ويسخن البطبوط بلا ما نبقى نسخن. يعني هذه كفكره باش ما تبقاو تسخنوا كل وحده بوحده. راه تبارك الله كيجي خفيف خفيف وزوين هاد البطبوط. هانتوما شوفوا راه ما فيش كاع البابه، ما فيش زعما. واللي خدا ساندويتش هكا هادي يعني هادو ما ديرهمش غير رمضان، مثلا ان شاء الله جاي الصيف هذا. الله يرفع علينا هاد الوباء ان شاء الله. الواحد اللي خرج مع وليداتو لشي بلاصه، داهم شي بلاصه مثلا بحر غابه شي بلاصه، المهم خارج مع وليداتو في نزهه يديرهم. راه في الصراحه كما قلت لهم البارح في الجروب، راه ما كاين ما احسن. يعني واخا خبز الشاورما وهذا كلشي راه كنصايبوه وصايبنا، راه كلشي عاطيه لكم في القناه، خبز بانيني يعني كلشي زوين. ولكن الصراحه ما كاينش لا يعلى على البطبوط المغربي الصراحه تقال. فحاولوا ديروا هكذا البطبوط وتصغروا على القياس اللي بغيتو، وراه ممكن ديروا به اي ساندويشات بغيتو لوليداتكم. المهم انا حبيت غير نشارك معكم الطريقه، انتو شوفوا الطريقه ديالي، نحاول نعمر معكم شي وحيدات صافي. وغادي نديرهم ان شاء الله في الصينيه ديال الفرن نقادهم وتيقرب المغرب ان شاء الله. وانا غنعمر معكم وحده باش تشوفوا كيفاش كندير ليها. كتشوفوا انا عمرت معكم وحده غير باش تشوفوا. درت اول حاجه الخس، عملها البصله حمراء، وعملت الطماطم والخيار كما قلت لكم. ممكن تعملوا غير قطع صغار. وهذه راه من بعد ما يخرجوا من الفرن غير وريتكم وحده باش تشوفوا. راه كلهم اللي تما راه معمرين غير بالدجاج والفرماج كما كتشوفوا. وكنعمل الصلصه كل واحد على حساب اللي كيبغي كيتشب، اللي كيبغي مايونيز، كل واحد اش كيبغي. هاد الصلصه سميتها اندلس، معروفه ببلجيكا بزاف، ولذيذه لذيذه بزاف. فيها شويه بنات شويه د الحروره، فيها واحد المذاق سبيسيال كيبغيوها الدراري هكذا. فقط شاركت معكم هذه باش تشوفوا. انا راه حتى غادي ان شاء الله ندخلهم الفران يسخنوا كيجيو رائعين هاد الساندويشات ومنعشين. انا اكيد ان شاء الله غينالوا الاعجاب ديالكم. وراه راني غنستف هادو كلهم دابا في الصينيه ديال الفرن، وغادي ندخلهم عفوا حتى قرب الفطور، حيت كان باقي ما وصلش الوقت. فالفران غادي يكون سخون نديرها فيه شي حاجه، فغادي ندخلهم هكذا يسخنوا. كيسخن الخبز وكيسخن الدجاج وكيذوب الفرماج وكل شيء في خطره كيكون. شوفوا كيفاش كيجيو رائعين. صافي دابا ان شاء الله نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي كيفاش عمرتهم. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، لا البطبوط اللي عطيتكم ولا الحشوه. وصدقوني الحشوه كتجي رائعه،
والبطبوط الا تبعتوا النصائح ان شاء الله غادي يجيكم مزيان. الا بغيتو ندير لكم فيديو ديالو بوحدو ممكن ندير لكم ديالو الفيديو ديالو بوحدو، او نديرو لكم حتى مباشره في اليوتيوب. الا بغيتو خلوا لي التعليقات تحت الفيديو. كما كنقول دائما قبلوا عليا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.